إذا dental composite resin راح نحكي في هاي المحاضرة أشياء سريعة مراجعة. بتمنى ترجعوا محاضرات سنة ثانية حتى تقرأوا عنها. زي ما انتم عارفين composite material composed of two or more constituent. We have a dispersed phase and we have matrix phase. The term resin composite refers to the cross-linked polymer matrix reinforced by dispersion of an organic filler. زي ما انتم عارفين الكومبوزيت عبارة عن مادة بتتكون mainly from a monomer or monomers بيعملوا لك البوليمر، وفي عندك عادة fillers. فأهم مادتين اللي هم الريزن ماتريكس والفيلر بارتيكلز. الريزن ماتريكس اللي هم monomer joined together to form a polymer. Physical characteristic improved by combining more than one type of monomers. وعادة أغلب المونيمرز المستعملين as a resin matrix اللي هم نفس الموجودين بالادهيزفز اللي حكينا عنهم قبل شوي، اللي هم البس GMA والتيك DMA. الفيلرز عادة they added to reduce shrinkage upon curing and improve the physical properties. طبعا في عنا ال activation system، ممكن يكون heat، ممكن يكون chemical، ممكن يكون photochemical. initiated polymerization. راح تلاحظوا إنه في different materials. الموست common حاليا عندنا اللي هم light activated materials. في عنا عادة coupling agent to improve adherence of resin to the filler surface. زي ما انتم عارفين الخصائص الكيميائية للماتريكس بتختلف عن الفيلرز، فهم مادتين مختلفتين حتى يلتصقوا مع بعض يكونوا موجودين في الحشوات التجميلية. لازم يكون في عنا coupling agent بيعمل على ترابط هدول المادتين مع بعض. ومرات بيكون في عنا inhibitor and pigments. الانهبيترز عادة حتى يحفظوا المادة ما يصير لها curing on shelf، يعني إذا أنت مخزن المادة موجودة عندك في العيادة إنه ما يصير لها curing. It inhibit the reaction until we activate the system. وممكن في إنه يكون plasticizers like solvent that contain catalyst added into the resin. فعنا different component of composite materials. بتمنى ترجعوا زي ما حكينا لسنة ثانية حتى تقرأوا عن ال component of a resin or a composite material. طبعا history of dental composite مش كتير بهمنا، لكن إذا قرأتوا بتكست بوكس أو بأي محاضرة أول material استعملوها as dental composite مثل ميثاكريليت. أول مادة استعملوها كحشوات. it has بعدين صار في تطورات كثيرة من 1950 إلى 2010 وإلى اليوم 2020 21. دائما في تطوير على مواد الكومبوزيت، وراح تلاحظوا في فورمولا أكثر من الموجود أو أكثر من راح نحكي عنه حاليا. إحنا نعطيكم معلومات عن البيسكس عن الموجود في التكست بوك تبعكم، لكن مش غلط إن تقرأوا articles تانية وتشوفوا النيو ماتيريالز اللي موجودين. طبعا ال dental resin based materials بستعملوهم as a restoration، بستعملوهم denture based material. في جزء مستعمله as a dental endodontic sealer as a direct filling restorative material and dental bonding agent. ففي عنا many application for dental composite. راح نركز إحنا على direct restorative or direct filling materials. Dental composite resin are a tooth-colored restorative material that may be used in anterior and posterior teeth. هاي المادة اللي احنا رح نركز عليها هي عبارة عن مادة الحشوات اللي بنستعملها عادة إما بالأسنان الأمامية أو بالأسنان الخلفية. فمش شرط دائما إنه الكلاس 1 زي ما عملتوه بالمختبر يكون دائما أمالجم. ممكن نستعمل الكومبوزيت. The indication of dental composite we can use it for class 1, 2, 3, 4, 5 and 6 restorations. We can use it as a foundation or core build up. الفاونديشن هي عبارة عن القاعدة. إذا أنت عندك سن كتير جزء منه رايح أو جزء منه كتير مسوس، فمثلا مش ضايل إلا مثلا 2 ملم above الجنجفة، نحتاج إنه نعمل كراون لهذا السن. حتى نحط الكراون لازم أعمل replacement للميسنج دنتين. هاي الريبليسمنت نحكي لها foundation or core build up، وإن شاء الله راح تعرفوا عليها في مختبرات سنة رابعة وتعملوها إن شاء الله بسنة خامسة. sealant and preventive resin restoration برضو راح تعرفوا على مواد الوقاية. في الأطفال كتير بيستعملوا السيلانت. هي عبارة عن مادة تسيل الفيشر اللي هو بيعمل لك class 1 cavity.
زي ما أنتم متذكرين بclass 1 الfissure نفسه is susceptible to dental caries، فأنت إذا بتحط الsealant material اللي هي بتتكون من resin على هذا الfissure، فأنت بتعمل prevention for formation of dental caries. برضه راح نتعرف عليه في مادة الprevention، وراح نستعمله برضه في العيادات نعمله للأطفال وبعض الأسنان الكبار. aesthetic enhancement procedure، كتير من الناس بيحبوا مثلا يغيروا شكل أسنانهم، في عندهم فراغات، في عندهم تكسرات بالأسنان، فبالتالي بنقدر نحسن الشكل بهذول الحشوات. It's used as luting، ممكن تستعملها كمادة لاصقة، وحكينا عن adhesion adhesive properties إلهم وكيف نعملهم bonding للإنامل والدنتين. ممكن نستعملهم as a temporary restoration، حشوات مؤقتة حتى نعمل شغل تاني للمريض، مثلا ممكن نحط له crown after replacing those composites، فبالتالي نعتبرهم as a temporary restoration. ممكن نستعملهم as a periodontal splinting، إذا في مريض عنده أمراض لثة في الأسنان فيهم حركة، فبالتالي ممكن تعملهم splinting إنه بتثبت الأسنان اللي بتتحرك مع بعض، زي كيف التقويم بحطوا سلك بحطوا الكومبوزيت بمسك كل أسنان مع بعض، نفس المبدأ البيريودونتال splinting، وراح تاخدوه إن شاء الله في محاضرات اللثة. contraindication inability to isolate the site، إذا ما قدرت تعزل الموقع اللي أنت بدك تشتغل فيه صعب إن تحط dental composite، لأنها حكينا it's very sensitive to contamination. إذا صار contamination بدك تعيد الأسيد etching، بدك إذا استعملت total etch حكينا راح تعمل etching، بعدين بدك تعمل rinsing و drying، فإذا ما قدرت تعمل isolation بدك تنسى موضوع استعمال الكومبوزيت. excessive masticatory forces، الdental composites شوي أضعف من الأمالجم، طبعا هذا في الأنواع اللي بنستعملها anterior teeth. حاليا هذا مش كثير ينطبق على بعض المواد، في مواد جديدة زي الباكابل والبوستيريور composites بتتحمل excessive masticatory forces، لكن basic material المواد القديمة كلها it doesn't withstand excessive masticatory forces. restoration extend to the root surface، في عنا مشكلة في ارتباط هدول الحشوات زي ما حكينا مع الدنتين، وحكينا بالمحاضرة قبل شوي عن البوندينج تو دنتين. فأنت إذا عندك الكافيتي على الروت سيرفيس is consist of all دنتين، ما في عندي جزء إنامل. إذا كانت الكافيتي على الكراون في عندك إنامل بارت، فالإنامل بارت ممكن يعوض جزء من الضعف ارتباط الحشوات مع الدنتين. لكن إذا ما عندك إنامل بالمرة وأنت قاعد بتعمل الحشوة تبعتك على الروت سيرفيس، فبالتالي رح يكون البوندينج is weak. رح يصير في عندك برضو في عنا إشي اسمه Polymerization Shrinkage، في انكماش في هاي الحشوات نتيجة Polymerization Reaction، فبالتالي مش مادة مناسبة للحشوات على أسطح الجذور. الادفانتج لهدول الماتيريالز they are aesthetic, conserve tooth structure, insulative, bonded to the tooth structure and repairable. بعطوك منظر جمالي، بتقدر تحافظ على السن نفسه، بتقدر تحمي البلب لأنه ما بنقلوا الحرارة ولا الكهرباء، بيرتبطوا بالسن زي ما حكينا بالadhesion properties and they are repairable. إذا انكسر جزء منهم ممكن تعملهم repair، بينما إذا انكسر جزء من الأمالجام بدك تضطر على الأغلب إذا كان جزء كبير اللي انكسر بدك تشيل كل الأمالجام وتعمل حشوة جديدة. Disadvantage they may result in gap formation when restoration extend to the root surface، زي ما حكينا ما مش مناسبات لنستعملهم على الجذور. They are technique sensitive, they are expensive، طبعا مقارنة بالأمالجم كثير غاليين مقارنة بالأمالجم. May exhibit more occlusal wear in area of higher stresses and have higher linear coefficient of thermal expansion. occlusal wear في نتيجة احتكاكهم في الأسنان المقابلة ممكن يصير فيهم الوير أو جزء منهم أو الشكل الكافيتي أو شكل الكاسبس اللي أنت بتعملها بيلد أب ممكن يختفي نتيجة الاحتكاك، هذا بنحكي له occlusal wear. high linear coefficient of thermal expansion، يعني إذا تغيرت الحرارة داخل الأورال كافيتي هدول الماتيريال اللي هم الكومبوزيت بصير لهم تمدد أو انكماش أكثر من التوث ستراكشر، فهذا ممكن يؤدي إلى مشاكل، ممكن يزيد السنسيتيفيتي في التوث ستراكشر، برضو ممكن يؤدي إلى break of the marginal integrity. نتيجة الانكماش والتمدد بتأثر على marginal integrity تبعت الريستوريشن تبعتك، فبالتالي بصير في عنا مشاكل
وممكن يصير في عنا secondary caries discoloration كل المشاكل المتعلقة بالmarginal integrity. فهي أحد مساوئ بعض الdental composite. طبعًا زي ما حكيت لكم حاليًا كل التطويرات في الأنواع المختلفة من الcomposite بتحاول إنها تتخلص من هدول الdisadvantage. فممكن تلاقوا في السوق كتير مواد جديدة صفاتها كتير كويسة، سعرها مناسب، التكنيك تبعتها شوية أحسن. زي ما حكينا السلف اتش كتير سهل لنا التكنيك، صارت بطل sensitive كتير. ففي عنا تطورات كتيرة، لكن احنا قاعدين نحكي عن disadvantage of the most dental composite present in the market, not the new materials. الريزن ماتريكس ماتيريال الكيمستري تبعتها زي ما حكينا it's best GMA resin. حكينا they are hydrophobic resin materials. أول من استعمل هاي المادة اللي هي بون 1950s. زي ما حكينا الفيسكاستي تبعتهم شوي عالية، فبالتالي بيضطروا يستعملوا لهم diluents. عبارة عن مونيمرز بخففوا لزوجة البس GMA. أكثر إشي بيستعملوا عادة اليو دي ام اي، تيك دي ام اي، الام ام اي، بس دي ام اي، كلهم هدول مواد زي ما وريناكم قبل شوي بالمحاضرة. البس جامعية كتير rigid material rigid central structure، فيها الدبل سي دبل بون سي فيسكوس مونيمر، فبالتالي بيضطروا يضيفوا التيك دي ام اي او اليو دي ام اي. هدول كلهم لو فيسكاستي، ما عندهم السنترال ريجيديتي، فبالتالي بيخففوا اللزوجة تبعت الحشوة وبرضو تبعت الادهيزيف ماتيريالز. الفيلرز disperse face. It improves physical properties. It must be bonded to the matrix. عشان هيك بنستعمل coupling agent حكينا عنهم. More filler has better physical properties. كل ما زدنا الفيلرز كل ما كانت الصفات أحسن طبعا، لكن عندنا limit لأنه بتزيد اللزوجة. And the backing factor of the filler theoretically maximum 74% by volume. في عنا قدرة معينة على وضع الفيلرز في المادة، فبالتالي أقصى حد عنا عادة 74% by volume. برضو it reduce الفيلرز نفسهم reduce polymerization shrinkage. 24-hour shrinkage range between 1.5 ل 4% by volume. فكتير مهم إنه يكون الماتيريال اللي نستعملها high filler content حتى تعطينا خصائص مناسبة. الفيزيكال properties تكون better and reduce polymerization shrinkage. The physical properties of composite usually improved by filler. However, the composite characteristic change based on the filler material, surface, size, load, shape, surface modifier, optical index, filler load and size distribution. فهدول كلهم بيأثروا على نوعية الكومبوزيت. عشان هيك بتشوفوا عادة في مادة بتناسبنا أو بنحس إنها أحسن من مادة أثناء استعمالها في العيادة نتيجة هدول الفاكتورز اللي بيتعلقوا بالفيلرز. وأكيد أخدته بسنة تانية الفيلر classification. It could be classified based on the shape, either spherical or irregular. It could be classified according to the size. في عنا المايكرو فيلر، في عنا الميدي فيلر، الميني فيلر، المايكرو فيلر، النانو فيلرز. نانو فيلرز كتير حاليا بستعملهم خاصة بالانتير كومبوزيت، بعطوا ناحية جمالية أحسن. الكومبوزيت بيكون جمالي أكتر. برضو ممكن الفيلرز يكونوا أورجانيك، ممكن يكونوا إن أورجانيك. الموست كومن الإن أورجانيك عادة اللي هم سترونشيوم جلاس، باريوم، الكوارتز، سيليكا بشكل عام، هذول أكثر إشي كومن. لكن في عنا بعض الماتيريالز فيهم أورجانيك فيلرز. الcoupling agent حكينا it's a bifunctional monomer which can react with the silicate portion of the filler particles and the chain polymer of the matrix and its stress transfer between faces. زي ما حكينا الماتريكس بيختلف كيميائيا عن الفيلرز، فبالتالي لازم يكون في عندك مادة رابطة ما بين هدول التو فيسز. فهذا هو السيلان coupling agent بيحتوي على bifunctional monomer. شو يعني bifunctional monomer؟ عبارة عن مونيمر نفس المبدأ الهيمة. في عندك ذراعين، الذراع اليمين مثلا بيرتبط مع الماتريكس بيصير له بوليمرايزيشن، والذراع الشمال مثلا بيرتبط مع الفيلر، فإله تفاعل كيميائي مع المادتين الموجودات، فبالتالي بربطهم مع بعض.
الclassification للcomposite can be classified according to initiation technique. ممكن يكون filler size, viscosity, usage. فيها عنا كتير different systems للclassification المفروض كلها أخدتوها. في عنا heat cured، في عنا self cured، light cured و dual cured composites. كلهم هدول موجودين في السوق، تقدر تختار الماتيريال اللي بدك إياها. أكثر إشي common وأسهل إشي تستعمله هي light cure، لكن مرات في بعض الابليكيشن نضطر نستعمل dual cure في المناطق اللي بدنا أو بدنا الماتيريال يصير لها self curing مع light curing مثلا، فبنضطر إنه نستعمل dual cure. فحسب الابليكيشن تبعك بتختار الاكتيفيشن سيستم أو الماتيريال تبعتك. بالنسبة الفيلر سايز ممكن تكون مالتي بيربس، ممكن تكون نانو كومبوزيت، مايكروفيلد. كتير مهم تختار الماتيريال المناسبة للابليكيشن تبعك وتقرأ الانستراكشن تبعت المانيفاكتشرر قبل ما تشتري الكومبوزيت تبعتك، وبرضو تقرأ الستبس اوف ابليكيشن. ممكن برضو according to the usage we have backable, we have flowable, we have laboratory composites, so we have different application. According to the use we will have different composite. For example laboratory composite هدول عادة composite بنستعملهم بالمختبر، ما بنستعملهم direct inside the patient mouth. بنستعملهم نحتاج ل حرارة، بنحتاج لضغط حتى نعمل لهم curing. البروبرتيز تبعتهم تكون أحسن، ما بكون فيهم shrinkage زي direct composite، لأنه بنستعملهم under pressure، فبالتالي they have better contact أو better adaptation للكافيتي تبعتك. نفس مبدأ الكراون بريدجز اللي احنا بنعملهم بورسلين في المختبر. backable composite عادة they have less shrinkage, lower wear. we back it inside the cavity. عادة بتكون السترينث تبعتهم قريبة من الأمالجم، نقدر نستعملهم في البوستيريور teeth، فعشان هيك سموهم backable. فالكلاسيفيكيشن هذا بيعتمد على اليوزج تبعنا. flowable composites بيكون شوي فيهم flowability، ما بيكونوا كثير rigid materials، بيكون فيهم شوية اللزوجة تبعتهم خفيفة، الفيلرز أقل، فبالتالي بتقدر تستعملهم مثلا على as a stress breaker under composite، ممكن تستعملهم as a liner. ففي different application لهم. properties of dental composite resin طبعا أنا بشكل سريع بحكي عنهم لأنه هذول كلها أشياء أخذتوهم، بس هي للتذكير والأفضل ترجعوا لمحاضرات سنة ثانية. properties of dental composite we have clinical properties, we have physical properties and we have mechanical properties. وزي ما حكينا في عنا مواد جديدة بيحاولوا يطوروها حتى يقللوا ال Polymerization Shrinkage، يزيدوا برضو ال Water Uptake، يقللوا ال Solubility ذوبان الحشوة and improve ال Mechanical Properties، يحسنوا الخصائص الميكانيكية للحشوة. properties related to the amount of filler. كل ما زدنا حكينا الفيلرز كل ما كان البروبرتيز أحسن، لكن عنا مشكلة زي ما حكينا في عنا ليميت، لأنه اللزوجة بتزيد بطل نقدر نستعمل الكومبوزيت بشكل سليم أو بشكل سهل داخل الكافيتي، فعشان هيك ما بنقدر نزيد الفيلرز كثير. بالنسبة linear coefficient of thermal expansion حكينا هدول material they expand more than to the structure، فممكن يعملوا لك مشاكل، ممكن يأثروا على marginal integrity. water absorption resin swell cause expansion. بيمتصوا المي فممكن يصير لهم تمدد نتيجة هاي المشكلة أو نتيجة هاي المشكلة الموجودة فيهم. They process take a few days, must wait 1 week if taking final impression for crown if using resin core build up. يعني هدول المواد عشان بيمتصوا المي ممكن يتمددوا، إذا أنا حطيتهم كحشوة وبدي أعمل تاج لهذا السن لازم أستنى عليهم فترة حتى تقريبا فترة أسبوع حتى يأخذوا المي من الأورال كافيتي ويوصلوا للتمدد النهائي تبعهم، لأنه إذا أخذت أنت طبعا اليوم بعد ما عملت الحشوة وبعد أسبوع صار فيهم تمدد راح يتغير عندك الحجم تبع السن، فبالتالي الكراون اللي أنت عملته بالمختبر ما راح يدخل فوق الحشوة اللي أنت حطيتها لأنها تمددت وزاد حجمها. فعشان هيك دائما استنى أسبوع قبل ما تاخذ impression إذا أنت استعملت الكومبوزيت as a foundation or core build. السترينث تبعهم similar strength usually similar between different resins. وزي ما حكيت لكم الباكا بالكومبوزيت أنواع جديدة حاليا السترينث تبعها أحسن. الهاردنس resin is considerably softer than tooth and amalgam.
عادةً القساوة تبعتهم أقل من السن، أقل من الإنامل والدنتين، وعادةً أقل من الأملجم، عشان هيك مع الاحتكاك ممكن يصير لهم wear، وهذا اللي حكينا عنه occlusal wear. flexural or modulus flexural modulus أو الstiffness تبعهم they vary between resin but less flexible than to structure. الflexibility تبعتهم مش زي to structure، عدد الدنتين أحسن. more flexible than amalgam، طبعا أكيد أحسن من amalgam. amalgam is very rigid brittle material. they consider location of you should consider location of use. if you make a class 5 resin you need to be flexible، بينما class 1 and 2 need to be more rigid. هم حكينا زي ما حكينا الفلكسبيليتي أو الليونة الموجودة في هاي الحشوات بتختلف. فأنت إذا بتعمل مثلا كلاس 5 في عندك كتير flexural forces بتيجي في هاي المنطقة، منطقة الكلاس 5، فبالتالي الماتيريال لازم نستعملها أو الكومبوزيت اللي نختاره لازم يكون flexible، يكون فيه مرونة حتى ما ينكسر معنا. بينما إذا بنستعمل الكومبوزيت في كلاس 1 وكلاس 2 هدول السيرفيسز كلاس 1 وكلاس 2 ما بيجي عليهم flexural forces، بيجي عليهم compressive forces، فبالتالي المادة اللي لازم نستعملها لازم تكون rigid. فعشان هيك كتير مهم إنه أعرف الأبليكيشن تبعي وأعرف خصائص الكومبوزيت موجودة معي وإيش الستفنس تبعها. color stability change with age, become stained, more opaque, and patient habit like coffee, tea, juice may affect the color. فاللون الحشوة التجميلية مش ثابت، مش زي البورسلين، مش زي الخزف اللي بنستعمله في الكراون بريدجز. فلازم نحكي للمريض إنه مثلا إذا حطينا لك حشوة تجميلية بدك تقلل القهوة، الشاي، العصائر اللي فيها ألوان، مع الوقت أو مع العمر رح يصير لونها شوي أو راح تصبغ، بدها كل فترة إنه نعملها إما ريبولشينج أو نغير فيها. الأوكلوزال وير زي ما حكينا الستفنس تبعهم أقل من التستركشر وأقل من الإنامل. نتيجة الاحتكاك ممكن يصير في عنا أوكلوزال كونتاكت area where resin is directly in contact with opposing surfaces of the structure or restoration. راح يصير في عنا two body wear and tooth on tooth. يعني نتيجة الإطباق السن الأسنان مع بعض والماتيريال is less stiff than the structure، راح يصير في نتيجة الاحتكاك ذوبان أو الوير بشكل عام. الجزء من التستركشر راح يصير له حت، يعني كيف الحت والتعرية أخذوه بالطبيعة نفس الإشي راح يصير في عنا حت للحشوات التجميلية. بنحكي له تو بادي وير. شو يعني تو بادي؟ يعني عندك سطحين متقابلين بيحتكوا مع بعض، فراح واحد منهم اللي هو السطح الأقل قساوة راح يصير فيه حت اللي هو إيش الكومبوزيت. فالكومبوزيت إذا كان مقابل له أمالجم أو إذا كان مقابل له تستركشر راح يصير فيه حت. فهذا بنحكي له occlusal contact area wear لأنه صار على الأوكلوزال كاب occlusal surface. في عنا نوع ثاني اسمه contact free area wear. Now this is a wear of surfaces not directly in contact with opposing surfaces, usually from food wear related to the filler spacing in resin. This means that this wear happen on the contact free area like proximal surfaces for example. بيصير عليهم حت، يعني الأسطح اللي مش داخلة في الإطباق زي البروكسيمال سيرفيسز بيصير عليهم حت. هذول هم بنحكي لهم contact free area wear. ليش بيصير عادة عليهم حت؟ عادة this is generally from food or foreign object put inside the mouth. ممكن مثلا نتيجة استعمال فرشاية الأسنان أو معجون الأسنان تحطه ما بين الفرشاية والتستركشر وتستعمله بشكل دائم، ممكن يعمل حت لهدول الأسطح. ممكن برضو نتيجة أكل بعض الأكل اللي فيها قساوة، بعض الأطعمة اللي فيها قساوة ممكن تعمل حت لبعض هدول الأسطح للكومبوزيت. فحكينا الستفنس تبعها مش كتير هاي الماتيريال، فعشان هيك بصير فيها حت سواء كان من الإطباق أو من دون الإطباق نتيجة استعمال بعض الأطعمة أو بعض معاجين الأسنان اللي فيها خشونة كتير. هذا بنحكي له 3 body wear. شو يعني 3 body wear؟ يعني عندك سطحين متطابقات في مادة بيناتهم، التستركشر مع التستركشر بيناتهم فود، واحد من التستركشر فيهم كومبوزيت راح يصير في حد بالكومبوزيت مثلا، أو تستركشر مع البرش بيناتهم التوث بيست راح يعمل لك وير نتيجة وجود التوث بيست بيناتهم. فعشان هيك اسمهم 3 body wear، في عنا 3 أسطح
مع بعض بتحتك، فبالتالي بصير في عنا حت لهدول الأسطح. To decrease wear, keep preparation conservative. Use in boxers is questionable. حتى نقلل الحت اللي بيصير في هدول الحشوات لازم نكون more conservative. كل ما حافظنا على enamel أكتر حوالين الكافيتي تبعتنا كل ما كان أحسن، كل ما قللنا كمية الكومبوزيت راح نستعملها for restoration. برضو بالبروكسر patient اللي هم الأشخاص اللي بيشدوا على أسنانهم كتير أو بيكزوا على أسنانهم كتير it's questionable to use composite. نتيجة الحت اللي بيصير على الكومبوزيت هدول الأشخاص بيعضوا على أسنانهم كتير بقوة، فبالتالي مش يعني مش recommended إنه يصير إنه تستعملوا لهم composite. طبعا الأوكلوزال وير ريزن كتير مهم لأنه كتير عامل لنا دائما مشاكل. Occlusal wear is important in location and size. More posterior and larger cavity, we will have wider resin and we will have more wear. More anterior and smaller narrower resin راح يكون في عنا less wear. Consider when making restorative material choice for preparation. عادة كل ما رحنا على posterior teeth كل ما زادت حجم الكافيتي راح يصير في عنا wider resin restoration، راح يصير فيها ذوبان أكتر أو راح يكون فيها حت أكتر، وبالتالي ممكن يأثر على الفانكشن تبع التوث. فإذا أنت عندك large cavity على posterior teeth دائما لازم نفكر بالوير تبع الكومبوزيت. ممكن يكون الكومبوزيت مش مادة مناسبة نستعمله في هاي المناطق، يا إما بستعمل مثلا أمالغام أو بستعمل indirect restoration حتى أحافظ على الشكل والفانكشن تبع التوث ستراكشر. كل ما كان الانتيريور تيت طبعا ما في عليهم مشكلة، عادة كل ما كنا انتيريور كل ما كان كافيتي أصغر، كل ما كان ليس وير لأنه عادة الأسنان الأمامية ما بيكون في كتير عليها ضغط. الويدث of preparation narrower preparation keep wear on tooth structure. حتى نقلل الوير لازم دائما نحاول نكون العرض تبع الكافيتي تبعتنا as narrow as possible to make the wear on tooth structure. يعني يكون دائما الإطباق تبعك على الكسب نفسهم of the tooth structure، ما تخلي الأوكلوجن على preparation أو على الكومبوزيت تبعتك. طبعا اللوكيشن عادة الانتيريور تيث دائما بيكون عليهم الوير أقل، البريمولرز أقل من المولرز. البيشنت اللي عندهم بروكسز زي ما حكينا بشدوا على أسنانهم بكزوا على أسنانهم كثير، هدول عندنا مشكلة إنه نحط لهم composite. failure in large posterior resin due to impact and fatigue. إذا بتستعمل الكومبوزيت في الحالات اللي بتكون على posterior teeth large cavity نتيجة الفتيك اللي بتصير بس على السطح نتيجة الوير راح تكسر الحشوة معك بالنهاية. فكتير مهم دائما بالبوستيريور تيث نحدد اللوكيشن، نحدد حجم الكافيتي. إذا كانت very large cavity on posterior tooth it's better not to place composite. ما تستعملوا composite، تستعملوا مواد ثانية. working with sitting time. light activated resin on demand sitting after cured with light. بس تحط اللايت على light activated materials دغري بتتحول للحالة الصلبة، بصير polymerization reaction، بصير hard material. الoptimum physical properties إلها obtained after 24 hours، لأن زي ما حكينا هدول materials بيمتصوا الرطوبة بيمتصوا الماء فبتمددوا. الفاينل أو optimum physical properties after 24 hours. They lose ability to flow against tooth structure after 60 to 90 seconds of ambient light. هدول المواد إذا بتحطهم على سطح التري تبعتك لمدة 60 إلى 90 ثانية رح يصيروا ينشفوا، رح يصير المادة تتفاعل وتبلش polymerization reaction مع إنه أنت ما حطيت اللايت الأزرق عليها. فبدك تنتبه إذا أنت بتشتغل في هاي المادة برضو ما تخليها معرضة للضوء العيادة أو الأمبيانت لايت الموجود حواليك في العيادة، لازم تغطيها بشي حتى ما تخسر الفلوابيليتي تبعتها وتقدر تستعملها لأطول فترة ممكنة حتى تخلص الأدابتيشن تبعك بعدين تعمل اللايت كيور لها. الكيميكالي activated resins usually they take 3 to 5 minutes. دائما بيكون activation materials موجود معها، بس تخلط في عندك زي catalyst و base بس تخلطهم مع بعض بلش reaction بيحتاج ل3 إلى 5 دقايق بتتصلب الماتيريال، فلازم تكون سريع وانت تشتغل فيها لأن بأثر على working و sitting time تبعك. dual cure resin it acts like
light activated resin. مش زي الchemical activated، معك وقت، يعني أنت بتعمل adaptation تبعك، بتاخد وقتك، بعدين بتعمل light curing، ببلش الreaction وبيكمل، يعني بيكمل chemical. properties of composite، هاي الجداول كلها موجودة عندكم بالكتاب، ارجعوا بس اقرأوا عنها، بس مش كتير مهمة إلنا، لكن لازم يكون عندكم معرفة فيها. بالنسبة لللايت برضو أشياء بسيطة، في عنا different type of lights. مش مطلوب منكم تعرفوا الفروقات بيناتهم، لكن اللي بيهمني إنه يكون المينيمم output of 300 ملي وات بير سنتيمتر سكوير. لازم هاي تكون الطاقة الخارجة من اللايت كيور. لازم لازم نتأكد من هاي الطاقة إنها موجودة في اللايت كيور اللي إحنا بنشتريه أو بنستعمله أو موجود بالعيادة. في عنا جهاز اسمه راديوميتر، بيقيس لك القوة الجاية من اللايت كيور. راديوميتر ممكن يكون جزء من اللايت كيور نفسه أو يكون جهاز ثاني بتستعمله، موجود عندنا باللاب إذا حدا حاب يشوف كيف بنقيس القوة تبعت اللايت. دائما كل فترة لازم نتأكد إنه اللايت كيور تبعنا شغال، إنه المينيمم output is present. الباور اوتبوت decrease with time، فعشان هيك لازم دائما يكون في عنا صيانة للأجهزة هاي حتى ما تقل القوة تبعتهم. إذا قلت القوة تبعتهم راح يعمل لك insufficient polymerization restoration تبعتك، راح بالتالي يأثر على ال properties of the final restoration. اللون اللي بيطلع من اللايت اللي هو اللون الأزرق عادة مش دليل إنه أنت وصلت المينيمم output of the light that is required for curing الكومبوزيت. عشان هيك ضروري دائما نعمل قياس بالراديوميتر كل فترة. السيرفيس رفنس مع الفينيشينج والبولشينج برضو هاي موجودة عندكم بالكتاب، مش كتير مهمة. أكتر إشي بيهمني هسه بالمحاضرة هاي اللي هي هدول كم من سلايدز اللي ضايلين، اللي هم steps in resin placement. حكينا بالمحاضرة اللي قبل شوي عن acid etch preparation according to the manufacturer, according to the system we are using, total etch, self etch، كلها هاي لازم نكون عارفينها. After we do our acid etching، وعرفنا ليش بنعمل acid etching، we will place bonding agent per direction. نفس الشيء بنعتمد على السيستم اللي احنا اخترناه وعلى الدايركشن اللي جاية من المانيفاكتشرر. After we cure ال bonding agent ايش بنعمل؟ place resin in preparation per direction. برضو كل composite بتشتريها انت بعطيك direction كيف تستعملها وقديش ال thickness تبع اللاير اللي ممكن تستعملها وقديش ممكن يصير لها curing، depth of cure لكل materials. الباكابل مثلا materials ممكن تستعملهم ل up to 4 ملم أو 5 ملم، فبتقدر تعبي الكافيتي تبعتك كلها بعدين تعمل كيورينج مرة واحدة. بعض الكومبوزيت بيجي in increment، ما بتقدر تعمل كيورينج أكتر من 2 ملم، فعشان هيك بدك تقرأ manufacturer instruction very carefully. A cure resin with light use incremental cure. طبعا زي ما حكينا حسب manufacturer instruction أفضل إشي نعمل incremental cure. Finish the restoration. بعد ما نخلص الكومبوزيت we should have cross cutting grinding of contour and anatomy. أول إشي بنبلش نظبط الاناتومي والكونتور، نفس مبدأ تعمل كارفينج للأمالجم، لكن إمتى بنعمله؟ بعد ما نعمل كيورينج للكومبوزيت بنبلش بالكروس كاتينج، نقيم الإكسس، نظبط المارجنز، نظبط الاناتومي، الكاسبس، الفيشرز، الفصاي. Then we will make the fine cutting for finishing of the surface, and final smoothing is the polishing of the surface. في عندكم كت بالأدوات تبعتكم، في بيرز للكروس كاتينج، في بيرز للفاين كاتينج، في بيرز للسموثنينج and polishing. هسه في إشي لازم تعرفوا is the smoothest surface of composite is the surface that just cured immediately after curing. الفينيشينج process usually create rough surface. شو يعني؟ أكثر سطح أملس للكومبوزيت هو السطح اللي أنت عملت له كيورينج قبل شوي. كل ما إحنا استعملنا البيرز على السيرفس تبع الكومبوزيت كل ما زادت خشونة الحشوة تبعتنا. أفضل إشي إنه أحط الحشوة أعملها أدابتيشن قبل
ما أعمل curing، يعني أضبّط الanatomy، أضبّط الfissures والgrooves تبعتي قبل ما أعمل curing. في هاي الفترة إذا أنا كل أموري تمام قبل ما أعمل curing راح أحصّل سطح أملس، ما باحتاج أعمل لا smoothing ولا أعمل finishing ولا polishing. لكن إذا أنا حطيت الحشوة تبعتي roughly، ما ضبّطت الanatomy والcontour وبعدين عملت لها cross cutting وfine cutting وsmoothing، ما راح تطلع ملسة زي ما أعمل لها curing وتكون ضابطة من الأول. فدائمًا حاولوا قدر الإمكان حطّوا الcomposite، ضبطوا الanatomy تبعكم، ضبطوا الشكل بشكل عام، ما تخلّوا overfill أو underfill margins، كتير بتطلع معكم ملسة. الcavity is very smooth وما في داعي تعملوا any other modification. Depth of cure is very important. Time required is affected by the light source، نوع الضوء الموجود عندك في العيادة. Concentration of initiator and inhibitors بيعتمد على الchemistry تبعت الماتيريال اللي أنت مستعملها. Distance light tip is from resin، المسافة ما بين التب تبعت اللايت كيور والريزن تبعتك أفضل إشي لازم تكون ما بين 1 إلى 2 مليمتر. الريزن thickness زي ما حكيت لكم حجم أو كمية الكومبوزيت اللي إحنا بنحطها بيعتمد على نوع الماتيريال اللي إحنا بنستعملها. الباكابل بتقدر تستعملها 5 مليمتر، بينما النورمال أو النانو فيل مايكرو فيل كومبوزيت ممكن نستعملهم بس ل 2 مليمتر. الشيد اوف ذا ريزن، كل ما كان الشيد دارك كل ما إحنا احتجنا more curing. illumination through the test structure برضو إذا كان في عندك thin enamel أو كان عندك مثلا very thick tooth structure around the restoration ممكن يأثر على depth of cure. فكل ما زاد tooth structure حوالين ال restoration كل ما أنت كل ما كان depth of cure تبعك أقل. برضو لون السن تبع المريض بيأثر على ال depth of cure. كل ما كان السن لونه أغمق كل ما كان depth of cure أقل. فهاي العوامل كلها بتأثر على ال depth of cure of the restoration. Now let's speak about some clinical consideration with light activated resin. In a clinic, we need to hold a light tip close to the surface of uncured resin without actually touching it by 1 to 2 millimeter. لازم نحمل أو نحط اللايت قريب من الحشوة تبعتنا، ما يكون ملامس إلها لكن بعيد عنها ما بين 1 ل 2 مليمتر. لازم نستعمل increment cure technique، يعني نحط الكومبوزيت في عن بطبقات معينة. السمك تبع هاي الطبقات ما يتجاوز 2 مليمتر. إذا كان السن لونه غامق زي ما حكينا darker shade composite، كل ما استعملنا darker shade composite كل ما قللنا سماكة الطبقة تبعت الكومبوزيت اللي احنا راح نستعملها، لأنه حكينا depth of cure is less. follow direction for light and resin، كتير مهم زي ما حكينا نقرأ التعليمات اللي جاية مع المادة اللي احنا بنستعملها. post cure technique can't over cure، ما بنقدر احنا نعمل over cure، يعني انت بس تستعمل اللايت على الحشوة ما راح تزيد البوليمرايزيشن أكثر من اللي راح يوصل له أكثر من الحد الأقصى. لكن إذا احنا عملنا لايت كيور أكثر من مرة أو أكثر من سايكل على السيرفس بنضمن إنه احنا عملنا كيورينج واللايت تبعنا وصل لكل المناطق، وبالتالي زدنا الصفات أو الخصائص الميكانيكية للمادة وقللنا الوير تبعها، زدنا الوير ريزيستنس للحت والتعرية اللي حكينا عنها. Residual stresses in resin. Residual composite stresses associated with polymerization and shrinkage and occur after resin is cured. بعد ما نخلص البوليمرايزيشن تبع الريستوريشن ممكن يضل في عنا بعض الستريسز موجودة بالحشوة. هاي الستريسز نتيجة الانكماش اللي بيصير اللي هو البوليمرايزيشن شرينكج، وبرضو زي ما حكينا ممكن تأثر لنا على المارجنال انتجريتي اللي موجود عنا. To counteract potential stresses in resin, increment build up technique and bigger bevels will help. حتى نقلل الأثر تبع الستريسز على الكومبوزيت والأثر تبعهم على المارجنال انتجريت تبعتنا، ممكن نعمل bevels bigger bevels
إن شاء الله بالمختبر راح تشوفوا كيف نعمل الbevel. الbevel هو عبارة عن إذا نكسر الoutside أو الcavus surface margin تبعتنا، نخليها 45 درجة، مش زي الamalgam تكون 90 degree مع الoutside surface، لأ بنجيب البير نحط 45 درجة على الsurface وبنكسر هاي المنطقة to expose more enamel rods. إذا عملنا exposure the more enamel rods راح يكون في عنا more surface area to bond to، فبالتالي بيزيد الريتنشن تبعنا، بيقل الإفكت أوف polymerization shrinkage. برضو الانكريمنتال build up تكنيك بيساعدنا إنه نوزع الستريسز between اللايرز، فبالتالي بيقل معنا الإفكت أوف polymerization shrinkage. البوليمرايزيشن شرينكج طبعا انتم تعرفوا انه البوليمرز بشكل عام بتكونوا من مونيمرز، بس يصير التفاعل البوليمرايزيشن شرينكج بيقربوا المونيمرز من بعض، فبالتالي بيقل الفوليوم تبعهم، فبصير في عنا شرينكج فيهم. فعشان هيك في عنا بوليمرايزيشن شرينكج بالكومبوزيت لأنها بوليمرايزد ماتيريال. ف to avoid this problem لازم يكون في عنا careful clinical techniques زي ما حكينا. أول إشي نستعمل incremental build up، نحط الحشوة، وراح نوريكم كمان شوي صورة كيف بنحطها بطبقات معينة they are oblique to each other، يعني كل طبقة بتعملها ما بيكونوا فوق بعض متساويات، بيكونوا باتجاهات مختلفة حتى نوزع الستريسز between the layers، فبالتالي نقلل الشرينكج. لازم نستعمل proper use of etch and bonding agent. زي ما حكيت اقرأوا التعليمات الكاملة اللي بعطيك إياها المصنع، لأنها هي اللي بتساعدك حتى تحصل على أفضل نتائج لهاي الحشوات. الاريا اوف بريباريشن زي ما حكينا قبل شوي، كل ما زدنا سطح الانامل اللي موجود، كل ما زدنا البيفلز، كل ما كان في عندي سيرفيس اريا اكتر، كل ما زاد الريتنشن، كل ما قل البوليمرايزيشن شرينكج الموجود عندي. إذا كان في عندي بالكافيتي جزء كبير منها أو جزء منها دنتين مارجنز، ممكن نستعمل جلاس انمر أو other cements حتى نغطي الدنتين area، وبعدين نستعمل الكومبوزيت على الانامل مارجنز، فهذا برضو ممكن يقلل البوليمرايزيشن شرينكج. آخر إشي نحكي إن شاء الله عن السي فاكتور. C factor هو تعريفه is the risk of bond disruption due to polymerization shrinkage، وعادة بعبروا عنه معادلة it's the bonded surfaces area over non-bonded surface area، يعني بنقسم عدد الأسطح اللي صاير لها bonding على عدد الأسطح اللي ما فيها bonding، وبالتالي بيطلع معنا رقم، هذا الرقم نحكي له C factor. كل ما قل C factor it should be كل ما قل عنا polymerization shrinkage. So C factor should be as low as possible to minimize polymerization shrinkage. More surface free allow dispersion of stresses. Residual stresses increase directly with the C factor ratio. كل ما زادت عندك C factor، كل ما زاد residual stresses، كل ما صار عندنا more disruption البوند تبعتنا، وكل ما طبعا هذا بسبب البوليمرايزيشن شرينكج. حتى نقلل الافكت اوف سي فاكتور we should use incremental build up to decrease البوليمرايزيشن شرينكج. طلع الصورة هاي، أول صورة على إيدك الشمال في عنا class 4. class 4 has the lowest number of bonded surfaces. إيش هو البوندد سيرفيس عنا بكلاس 4؟ في عنا فعليا gingival area وفي عنا الأكزيال area two surfaces. أو unbonded surfaces عنا الانسايزال، في عنا البروكسيمال، في عنا البكل واللينجول، هدول non-bonded surfaces، فبالتالي راح يطلع عندك البوندد على النون بوندد أقل إشي، تقريبا 2 bonded على 4 unbonded، يعني بحدود نص. إذا ما كان عندنا bonding على الجنجيفال area بيطلع عندك ربع، فبالتالي class 4 has the lowest number of bonded surfaces أو lowest C factor. نيجي على class 2. class 2 has a moderate amount of bonded surfaces moderate surface C factor. إذا بتضع على class 2 في عندك قديش سطعنا؟ 1 2 3 4 أسطح bonded، والأسطح اللي ما فيها بوندينج اللي هي جاية على الأوكلوزال وعلى البروكسيمال 2، بيكون عندك 4/2، بالتالي راح يطلع عندك قديش؟ 4/2 2 السي فاكتور. بالنسبة لكلاس 1، كلاس 1 إنه بونديد سيرفيس، في عندك الميزيال، عندك الدستال، عندك البكل واللينجول والبلبل 5 bonded surfaces، وما عندك
ولا unbonded surface، فبالتالي 5/1 راح يطلع معك 5. فالC factor لclass 1 is very high is the highest one وبالتالي راح يكون عندك C factor 5. فأكتر إشي راح يصير في عندك shrinkage أو polymerization shrinkage more stresses بclass 1 لأنه عنا more bonded surfaces compared with unbonded surfaces. ففي هاي الحالة لازم ننتبه class 1 كتير مهم إنه نعمل incremental build up. الانكريمنتس عادة زي ما انتم شايفين في هاي الصورة the use of increment build up curing technique and or replacement of a stress breaking liner will aid in decreasing the polymerization shrinkage and its internal stresses. لاحظوا على الصورة اللي على اليمين في عندك layer number 1 في عندك layer number 2 layer number 3 وشوفوا الاتجاهات تبعاتهم كيف. ما بنحطهم احنا ورا بعض بنفس الاتجاه، بنحطهم in oblique direction to each other so that the shrinkage from one side will be cancelled by the shrinkage from the other side. وبالتالي بصيروا يعملوا بوزعوا الستريسز بيناتهم different layers بوزعوا الستريسز، فبالتالي بيقل عندي الإفكت تبع البوليمرايزيشن شرينكج. وإن شاء الله هذا كله راح نشرحه في المختبر إن شاء الله بعد عودتنا للعيادات وللمختبرات. الريفرنس تبعت المحاضرة تبعتكم في عنا كتابين dental materials and their selection و Greek restorative materials. اللينك تبعهم إن شاء الله موجودين على الإي-learning. بس يصلحوا الإي-learning ويرجع للمنصة إن شاء الله بتقدروا ترجعوا لهم. أي سؤال زي ما حكيت لكم المرة الماضية بتقدروا تبعتوا لي إيميل وإن شاء الله بجاوب أقصى سرعة ممكنة بالنسبة لي إن شاء الله. يعطيكم العافية.